طب يا حضرة، أول مرة ظهر مفهوم غسيل الأموال كان إمتى؟ مصطلح غسيل الأموال ده بدأ ينتشر في الثلاثينات في أمريكا. طب والسبب إيه؟ عصابات المافيا بقيادة الكابوني كانت بتكسب فلوس ضخمة من خلال بيع الخمور الممنوعة والقمار، وكانوا بيحتاجوا طريقة يبينوا بيها إن الأرباح دي نضيفة. يقوم يعملوا إيه بقى الكابوني؟ كانوا بيشتروا غسالات ملابس، كانوا بيجيبوا الغسالات دي ويشغلوها ويدخلوا أرباحهم اللي مش نظيفة في أرباح الغسالات، ومن هنا جت التسمية الحرفية لغسيل الأموال.